السلام عليكم البنات. اليوم نشوفوا الطريقه كيفاش تلاقيو الكتاف ديال الجلابه ولا القفطان بحال نفس الطريقه. اذا البنات كما كتشوفوا انا عندي هنا هذا القفطان، هذا غادي نلاقي ليه الكتاف ديالو، وغادي نشوفوا الطريقه اللي غادي نلاقيو بها مع النصائح باش تفادوا اي مشكل عندكم في الملاقيه ديال الكتاف. اذا دائما الملاقيه ديال الكتاف نبداوها من فوق الكتف ونخرجوا بها الجهه ديال الكول، وغادي نقول لكم علاش في الفيديو. غادي تشوفوا معايا علاش كنبداوها من الكتاف وكنخرجوا بها في الجهه ديال الكول. اذا اول حاجه انا لقيت هاد الكتاف اللي من هاد الجهه هادي، هما هادو هانتوما الملاقيه ديالنا ديال واحد بغرزه واحده، هي هادي على 3 ديال الشعرات طبعا، وإلا كنتو خدمتوها على 2 ديال الشعرات راه نفس الطريقه. اذا اول حاجه كنبلو هاد الكتاف هادو، وانا غنبدا معكم من الاول المبتدئات باش يتعلموا. اذا اول حاجه قبل ما نبلا البنات هي انكم كتقيسوا الكتاف ديالكم. هذه حاجه ضروريه ديروها في كل شيء، لا في الكمام لا في الجناب لا في اي حاجه غتلاقيوها، كتقيسوها هو الاول باش تشوفوا واش عندكم شي ديكالاج، واش الثوب مقاد، واش الخياط دار شي غلط ولا ما داروش، هكا باش تعرفوا نتوما كيفاش تعاملوا مع الثوب. اذا انا غادي نبل هنا 1 سنتيم، غادي نتني بحال هكا كما كتشوفوا معايا. الكتاف عندي مقادين، وان شاء الله ندير لكم فيديو على الا كانوا الكتاف ما مقادينش، الا كان كتف كبر من الاخر كيفاش تعاملوا معاه غنحط لكم فيديو وعلى الطريقه ديالو. اذا هنا كتجيبوا خيط عادي كتحاولوا كتنبلوا بهذه الطريقه هذه. هانتوما هذا هو سنتيم البنات. انا هنا درتو عيني ميزاني حيت موالفه عارفه سنتيم قداش. نتوما الا خفتوا ديروا هذا يعني تجمعوا كتر، كتعبروا بهذاك السنتيم اللي تيكون عندكم، يعني كتعبروا سنتيم واحد وكتنبلوه. غنبل هذه الجهه هذه حتى هي. ها هي صافي. دابا عندي الكتف ديالي واجدين، كنجي هنايا فوق الكتف كنثبت الخيط هو الاول بهذه الطريقه هذه، تنجي للجهه الاخرى اللي مقابله معاها. نتوما كنجي كندير ضربه وكنجر الخيط باش غنبدا الملاقيه. طبعا نتوما الملاقيه راه غتكونوا عارفينها وتعلمتوا ليها. انا حنا كنشوفوا غير الطريقه ديال ملاقيه الكتاف. كنثبتوا الثوب ديالنا بالفلايت اولا بليباري، كنجي هنايا نخدم الغرزه الاولى في هذا الخويط هذا وكنضرب في الثوب، كنرجع نهز هاد الغريزه الوسط ونضرب في الثوب. هذه هي الملاقيه. كنهزو غرزه الوسط وكنشد في الثوب، كنستمروا بحال هكذاك. كتثبتوا الثوب ديالكم مزيان بالفنايت، لا من الفوق ولا من التحت. هانتوما الملاقيه ديالنا راه بدات تتبان، هي هذه الملاقيه بغرزه واحده. هانتوما كتقادوا الدقات في الثوب باش ما يخرجش لكم الديكالاج. نتوما راه قيستوا كما كتشوفوا، راه قيسنا الكتاف من الاول ما فيهم حتى شي مشكل، يعني لا خرج لكم شي ديكالاج عرفوا انكم انتوما اللي شربتوا الثوب في الملاقيه، يعني كليتو في الثوب. هنا غادي نستمر، غادي نلاقي وغادي نخرج بها في الجهه ديال الكول. وعلاش تنخرجوا بها في الجهه ديال الكول؟ باش حتى الا كان عندكم شي شويه شياطه ديال الثوب كتعرفوا كيفاش تجمعوها في الدوره ديال العنق. هانتوما كنبقى نقاد الثوب ديالي، يعني كنخدم وكنقيس، كنشوف ياك ما كاين شي شياطه ديال الثوب ولا شي حاجه، ماشي غير كنبقى خدامه وصافي، يعني كنقاد الثوب ديالي نجبدو مزيان، كنقادو مزيان وكنستمر. هانتوما هنا الكتاف وهنا العنق. صافي الكتاف ديالنا لقيناهم كما كتشوفوا كيجيو على هذا الشكل هدايا. حتى ان شاء الله نشارك معكم الطريقه ديال هذا الكتف حتى هو كان فيه الديكالاج، نشارك معكم الطريقه كيفاش تفاديت هذاك المشكل. اذا البنات دائما الملاقيه بداوها من فوق الكتاف وخرجوا بها الجهه ديال الكول باش هكاك ما يوقعش لكم مشكل في الكتاف الا خرج لكم الثوب يعني في الجهه ديال الكتاف. من الافضل يخرج لكم
في الجهه ديال العنق وكتفينيوه، وغادي نشرح لكم في الفيديو المقبل اللي تابع هذا كيفاش تفينيو هذاك المشكل اللي عندكم.